اللهم أخرج كل عين نظرت وما ذكرت لزوال النعم تمنت. اللهم إني أعوذ بك من عين تصيب القلب فتحزنه، وتصيب الرزق فتنقصه، وتصيب البال فتتعبه، وتصيب النجاح فتفشله. اللهم إني أعوذ بك من أعين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن ظلم الظالمين، ومن مكر المخبثين. اللهم حصن بيتي وحصن عائلتي بحصنك الحصين وحبلك المتين، واكفني شر الأشرار وكيد الفجار. اللهم إني أعوذ بك من ساعة السوء ويوم السوء وجار السوء وصديق السوء، وأعوذ بك من ذي الوجهين وذي اللسانين، وأعوذ بك من الحريق ومن الطريق